أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. سبحان الله. الذي خلقك فسواك فعدلك سبحان الله. في أي صورة ما شاء ركبك. سبحان الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. شكرا كون شيئا. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. سبحان الله. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. سبحان الله. ما شاء الله. يعلمون ما تفعلون. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. فصل لربك وانهر. إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر. إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. ما شاء الله. إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله.